السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عالمنا المتنوع. اليوم جبت لكم مئزر للمشروع لرمضان ان شاء الله. Voilà. ان شاء الله يا ربي نصوموه بصحة ولهنا. نحتاج اولا بنص متر قماش تاع طراشن، نص متر نديرو به طابلية ولا اروع، مع les chutes بقايا تاع قماش تاع دراوات. OK، يعني درتو نفس اللون. نحتاج العرض تاع الطابلية، العرض نحتاجو غير 50 سنتيمتر، ولا الطول، لا الطول 50 عفوا، ولا العرض نحتاج فيه 92 سنتيمتر. علاش درت 92؟ باش ندير les plis، ندير pli creux في الوسط و les plis زوج منا ومنا. OK، حتى لهنا راهي مفهوم. راني نعطي لكم قياسات مضبوطة هكذا، 50 على 92. القطعة الثانية اللي نحتاجوها وهي الجيب. الجيب تاعنا اللي نحتاجوه، نحتاجو العرض 33، 36، ولا الطول 27 سنتيمتر، 27، 27 سنتيمتر. OK، راني نعطي لكم قياسات مضبوطة هكذا، ورقة وستيلو تكتبوا القياسات قبل ما تفصلي. نحتاجو قطعة من les chutes تاع les draps، قماش drap. الطول 50. شوفوا، نحتاج العرض نحتاجو 50 سنتيمتر، ولا الطول 43 سنتيمتر، هنايا يعني 50 على 43. أما الحزام، les attaches الحزام، نحتاج 8 سنتيمتر في العرض، ولا الطول درت أنايا مترة، مترة و10 باش تجيكم طويلة ومليحة. Voilà، un deux 90، 90 سنتيمتر حتى المتر ديرو. هاي لك هنا. Voilà، دوكا نروحو نبداو. هاوليك الحاجة الأولى اللي نديروها كاع، نطويو القماش على زوج، والجهة التحتانية نروحو نطلعو ب10 ونحبطو ب10. شوفوا، نطلعو ب10 سنتيمتر، 10، ونديرو نصف دائرة هكذا، un demi-cercle. هاوليك شوفوا، سمحولي ما بانش. هايلك شتو، هاوليك. هاوليك شوفوا، حسبي من تحسبي الفوق 10 سنتيمتر، وفي العرض 10، وفي الطول 10، وقطعي هكذا تجيك. الأولى. حاجة الثانية، Voilà، باش ديرها طابلية دائرية. Voilà، دوكا نمسو القماش، الجهة الحرشة هي ظهر، والجهة الحنينة هي الوجه. نعلو الوسط. نروحو نديرو نعينو نصف تاع الطابلية، النصف تاعها. الوسط. Voilà. هكذا. الحاجة الأولى واش نديرو؟ نروحو نبداو نديرو les plis creux. نبداو نديرو هنا، يلا نبداو نديرو. سمحولي، les plis creux نسيتهم بالعربية، حاسو دوك تشوفو تفهمو. Voilà، تحسبي من ال point de repère، تحسبي لهنا، تحسبي 3 سنتيمتر وديري ال pli الاولاني. زيدي تحسبي 3 سنتيمتر وتديري épingle. Voilà. هكا تجي. دوكا نروحو نديرو les plis. الاولانية. الثانية واش نديرو؟ Les plis نحسبو 10 سنتيمتر من ال pli creux حتى ال pli 10 ونديرو épingle. نزيدو نحسبو منا لهنا 5 سنتيمتر ونزيدو نديرو un pli. Voilà، la deuxième، voilà كيما درتي هنا. نزيدو نديرو جهة اليسرى نفس الشيء. نفس القياس اللي درتيه هنا، شوفي. جيبوا المترة نحسب لكم. Voilà، 10 سنتيمتر، alors نديرو 10 ونديرو un pli creux تاع 3 سنتيمتر. شفتو كيفاه عملنا؟ استغفر الله. ال pli نديروها على برا. نزيدو نديرو la deuxième. نزيدو نحسبو هادو pour les plis. 3 سنتيمتر ونديرو ال pli deuxième. هكا يجي، شوفوا déjà هكذا راهو بان شباب. شوفوا مع هذيك الدائرة هذيك جات تهبل. Bon، حوحو يشكر روحو، والله والو طابلية شابة. دوك تشوفوا في الاخر تشوفوها تهبل. Voilà، نديرو هكذا ونجيبو الحديد نروحو نحدو. À chaque fois ديرو حاجة تحدو باش هكا خدمتكم تطبع لكم، باش الزبونه كي تعطوها لها تفرح وتقول لكم خدمة شابه. نحي لها الخيوط وحديها، من بعد تبعي التالي. القماش ال deuxième هذاك تاع drap اللي قلت لكم 50 على 43، الجهة التحتانيه نحسبو، نطلعو ب3 وندخلو ب3 ونديرو نصف الدائره. نزيدو نحسبو من لهنا. نديرو 3، voilà، ونديرو نصف دائره. Bon، جاني القماش شوية معوج، راني سقمتو. Voilà، كيما قلت لكم، في العرض 3 سنتيمتر، في الطول 3 سنتيمتر، وتقطعوا هاي ليك نصف الدائره. Voilà، وسقموا القماش تاعكم باش ما يجيكمش مجنح. Voilà، حتى لهنا راهم مفهوم. شوفوا كيفاش جات، ما شاء الله. هاي ليك. دركا واش نديرو؟ نروحو نجيبو طرشو la poche، يعني الجيب. هذيك 36، القطعة فيها 36 على 27، نطويوها على 2، ونفس الشيء ندخلو ب3 ونطلعو ب3 ونديرو هذاك النصف الدائري. Voilà، باش يجو نفس الموديل. Voilà، هادي la poche، الجيب. نروحو نديرو l'ourlet. Voilà، دركا واش نديرو هنايا؟ دوك هاد الطابليه جهة التحتانيه ندير لها دونتيل. انا ما عنديش surjeteuse. اللي ما عندهم surjeteuse واش يديروا؟ يديروا كيما انا، يديروا un pli تاع 0,50، 0.50، 0,50 على 0,50 يولي 1 سنتيمتر. من بعد نجيبو دونتيل من تحت ونخيطوه كامل باش هكا الجهة التحتانيه تاع الطابليه تجي خياطة نقيه. هنايا 1. فهمتوني؟ اللي عندها surjet دير كاع surjet وتخيط كاع 0,50 وتحط الدونتيل. وشنو؟ واللي ما عندهاش دير كيما الطريقة تاعي، تخيطيها 1 سنتيمتر، من بعد ديري l'ourlet تاع 1 سنتيمتر، ومن بعد تحطي الدونتيل من الفوق وتخيطيها صاير داير. ملاحظة، كاين واحد الملاحظة نقولها لكم هنا: باش تجيكم هنا مدورة الدونتيل، باش يجيكم مدور لازم ديروا les plis les deux côtés، ديروا لهم des plis. دركا هنايا تحبي ديري لها دونتيل، تحبي لا لا. انايا ما درتلهاش دونتيل في la fin، فهمتوني؟ درت نفس الشيء كيما درت جهة التحتانيه تاع قماش تاع طراشن، نروح ندير 0,50 على 0,50، 1 سنتيمتر، ونخيط صاير داير. فهمتوني؟ هكذا. انا ما درتلهاش دونتيل. اللي حابة دير دونتيل دير هاد الطريقه، تخيط 1 سنتيمتر وتحط الدونتيل وتخيطو هكذا. Bon، هاي ليك، شوفوا كيفاش جا الدونتيل كي خيطو، ما شاء الله. دوك هادي Voilà. هنايا واش ندير؟ نروح ندير لها l'ourlet. نروحو دركا هذا هاي ليك، كيما قلت لكم انا درت له l'ourlet، ما درتلوش دونتيل. بعد ما خيطنا هذا هو، هاوليك هذه الجهة الفوقانية، يعني كديكور الطابلية، عليها سميتها لكم tablier jardinière. Voilà، دركا la poche نجيبو دونتيل ونخيطوها نفس الشيء كيما درنا الطابلية. هكا نخيطو 1 سنتيمتر كاع le tour، نديرو l'ourlet قبل الجهة الفوقانية تاع la poche تاع الجيب، l'ourlet 1 سنتيمتر هاوليك. من بعد صاير داير نديرو l'ourlet باش ندير الدونتيل، كيما درت الطابلية نديرو la poche. هاي اللي كي خيطها، شوفوا كيف جات شابة ما شاء الله. هاي ليك، وتحدوها كما تكملوا خدمتكم تحدوا، فهمتوا؟ نروحو نجيبو الطابليه تاعنا بعد ما حددناها ولحينا لها كاع الخيوط. Voilà، شوفوا. Voilà، تسقمي les plis creux مليح. Voilà، ديريهم tout droit. Bon، نجيبو هذيك القطعة الفوقانية. Bon، قبل ما نبلاصيوها، انا وريت لكم برك كيفاش ديروا. دوك نكمل لكم كيفاش ديروا la poche، كيفاش تخيطوها في الطرف هذاك تاع drap. Voilà، هنايا نعينو النصف تاعها. Bon، درك هنايا كيفاه نديرو؟ شوفو، بعد ما خيطنا هذيك la poche في هذيك الفوقانيه، شوفوا ال morceau تاع les draps، عفوا، نخيطو la poche تاعنا هكذا وديروها في الوسط. هاوليك. هايليك. نروحو دركا النصف تاع الجهة الفوقانيه، هاي la poche مخيطه bien، حددتها. من بعد هذاك الوسطاني، voilà، كي نعينو ال point de repère، نروحو دركا نديروها. هاي لك، نقلبو الطابليه باش تشوفو مليح. الجهة اللي فيها ال pli creux نروحو نديرو النصف تاعها فوق ال pli، هاوليك، باش تجيكم سوا سوا، ما تجيكمش معوجه، يعني كل حاجة بقياسات مضبوطة باش تجيكم طابليه شابه. Voilà، نحو les épingles، درنا les plis، ونديرو les plis هادوك مع القماش هذاك الفوقاني ونشدو بهم les épingles. Voilà، كيما هاد الطريقه. Déjà بلا ما نهضر راهو مفهوم الموديل. نديرو هنا هكا، هنا épingle هذه هنا. طابليه ولا اروع، ما شاء الله. وهنايا نحو. تبعوني خطوة بخطوه، ان شاء الله ديروا طابليه كيما هي ولا احسن منها، علاش لا لا. ونجيبوها هنا. Voilà، شوفوا كاش جات، هاي ليك. هكذا، واش نديرو؟ نروحو هنا ال pli منها ماشي عريضه، ال pli اللي ماهوش داخل. Voilà، شوفوا هنا كيفاش جات سوا سوا. واش نديرو؟ هاي ليك. واش نديرو دركا؟ نروحو نخيطو الفوق، الجهة الفوقانيه. 7. نخيطو هذاك وين كاين la poche مع الطابليه اولا، من بعد نجيبو هذاك الحزام تاعنا، les attaches، الحزام نخيطوه، نروحو نجيبو هذاك الوسط مع الوسط تاع الطابليه. دوك واش نديرو؟ شوفوا. نخيط، نروحو لهذاك النص. Voilà، الوسط هذاك نخيطوه مع الوسط هكذا، ونديرو لها les épingles نشدوها. هكا. باش تبان لكم الخدمه، لازم les épingles. هكا. Bon، تبعوني برك، parce que انا déjà ما نديرش les épingles، وشنو انا ندير لكم les épingles باش هكا تفهموا، فهمتوا كاش ديروا؟ هنا. تخيطوا la taille. كيوها. وجهه تاع السبته، جهة تاع الحزام، جهة تاع الحزام، تخيطوا النص حتى الدونتيل، تحبسوه، تقلبوا الحزام هذاك يتقلب، كي تقلبوه تعاودوا ديروا les plis من الداخل. شوفوا، درت لكم كاع les épingles، مازال ما خيطوش. Voilà، هكذا ديروا des plis هكذا هكذا، un pli دخلوه لداخل 1 centimètre وتخيطوه كاع يدك. الخياطة هنا sur piqûre. Sur piqûre، وبعد هنا ديروا sur piqûre تاع شباحه، الحزام كاع نديروا له خياطة في الاخير. هذه هي الطابليه تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. الموديل الشباب ما شاء الله. هذه انايا نبيعهم، انا نبيعها حتى ل 55,000، 60,000، parce que فيها خدمه، فيها الدونتيل وفيها خدمه، فيها ثلاثة طبقات، فهمتوني؟ هكذا فيها. هلا شوفوا الطابليه، جهة التحتانيه وعندكم هذاك تاع la poche و troisième. Alors دركا نقول لكم مع السلامه، دمتم في رعاية الله. ان شاء الله عجبكم الموديل، دمتم في رعاية الله. ما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل الجديد. مع السلامه، شكرا. حبيتوا حاجة نديرها لكم، اكتبوا لي في التعليق واعطوني رايكم بصراحه. شكرا.